مساء الخير عليكم، كي داير؟ لاباس عليكم؟ دابا عاد جيت اختي باش نوجد الفطور. كنت في الزنقه، مشيت نجيب اختي واحد جوج تليفونات صوبتهم عند واحد التيندا ديال تشينو، فورماطيتهم. ايوا لاله اختي، قال لكم الشطر كيتعشى جوج مرات. هي هذه دابا ديالي انا. فورماطيتو واحد الفيديو ديال في اليوتيوب. المهم كتقلبي على السمية ديال هذا سامسونج، كتقلبي على السمية ديال التليفون والماركه وداكشي، وكتكتبي الفورماطيه وكتفورمات، زعما باش فورماطيه. عطاني الفيديو وفورماطيتو، ولكن ولد الحرام هادو ما بغاوش يتمشاو لي، هاد البوطونات ما بغاوش يتمشاو، رقيقين شفتو، ما بغاوش يتمشاو ليا. ايوا تبلوكا ليا، مشيت ديتو نصاوبو. هادو بجوج بهم فورماطيتهم ب50 الاورو، 25 الاورو الواحد. هادو بجوج دابا هذا خاصو ال batterie. المهم فورماطيتهم بجوج بهم 25 اورو الواحد، بجوج ب50 الاورو، حيت باقيين خدامين. واحد كنت بدلت ليه البانطايه، البانطايه حسبها لي ب50 الاورو، وواحد كان خاصو ال batterie. الصراحة التليفونات هادو ما بقاوش كيتباعوا، هاد الماركة هادو ما بقاوش كيتباعوا، وكانوا في ايامهم وفي العز ديالهم كانوا ب 300 اورو، 400 الاورو فاش الله خرجوا. وواحد ديال واحد بنتي بقاو عندي وانا ما بغيتش نرميهم على حساب فيهم ديك التصاور داكشي. دابا وقفت عليهم حتى جيتهم، مشيت صاوبتهم وفورماطيتهم. ايوا لاله ديالي، وانا جاية في الطريق، انا جاية الزين ديالي، ودايز حدايا تبارك الله وصلى على النبي يا اختي، تبارك الله وصلى على النبي، اللحية حتى لهنا. انا ما نعيبش على صحاب الحياه، ولكن اختي انا جاية نهضر، انا جاية نهضر. اللي شاف هذا الفيديو هذا توصلوا اختي، صحاب الحياة لهنا. راكم عارفين داك ال style ديال صحاب الحياه، كيديروا داك الدراعيس طوالين وداك السروال قندريسي والجواكيطه، وغادي غادي للجامع. حيت دابا راني راه داير هنا المغرب، انا عاد نفطر حيت مشيت للتيندا تعطلت. واش غادي نقول لك الزين ديالي، ريحتو يا اختي هكا كتقلب كتقلب قسما بالله. الله يا خويا، كاين شي وحدين حتى هما كيمشيو، هذا في المغرب، انا ما نهضرش على حيت انا ما كنمشيش الجامع ديال هنايا، ولكن ملي كنمشي الجامع ديال المغرب كاينين شي وحدين حتى هما هكا. الله يا اختي، الله يا خويا، حشومه. غادي المكان مطهر وغادي تصلي وغادي مقبل وجه الله وغادي لواحد المكان فيه البركه، واحد المكان وحنا في رمضان وبنادم صايم والاقبال على الجوامع دابا في هاد رمضان راه كيجيو البنادم من كل موضع. حشومه الواحد يمشي بلا دوش، حشومه الواحد يمشي ما يبدلش حوايجو كاع، تكون واقيا الله جاي من الخدمة ونقولوا حنا ما عندكش الوقت وغادي بالزربه باش تلحق تصلي. الله يا اختي، الله يا خويا، 5 دقائق وشري يا خويا شري. ها انا ما تنديرش الدعايه، انا تنقول لكم هذا في ديال الصابون جيل ديال ريحه الكوك. ملي كدوش كتبقى لك الريحة واعرة ديال ريحه الكوك، فحال داير colonie ديال الكوك. راه ب2 اورو، هذا راه يضرب لك شهر وزياده. ولا كاين هذا تا هو ديال الفروته، هذا تندير راجلي حيت هو ريحته مجهده مصنن، تيتصنن دغيا. هذا تا هو ريحه الفروته، تا هو زوين، وتدوش وكتبقى فيك الريحة زوينة وغادي تمشي تصلي ومقبل وجه الله. حشومه الانسان غادي يمشي يصلي، كيفاش غيكون داك الجامع ورجلين مصنين، بطانك مصنين، حوايجك فيهم الريحة في الشارع، وما بالك غتمشي كتصلي وانت واقف مع الصفوف في الجامع، داك اللي قدامك ودوك اما اللي خلاص اللي موراك هذاك خلاص غيكون في الجحيم معاك، مع رجلين خانزين والصنان، وهذوك اللي حداك تا هما ما يكملوا ديك الصلاة مع دوك الصنان اللي كاين العفو. واللي جاي فاطر وجاي مسكين شبعان وجاي باش يصلي التراويح، كيقولوا فيهم البركة في الجوامع، لان في الصلاة في الجوامع تتكون فيها قال لك الحسنات اكثر من الدار. كيفاش غادي ما يكملوا دوك مساكن دوك التراويح تيردوا داكشي اللي كلاو؟ كيفاش غتردوا داك الجامع بريحه ريحه الرجلين وريحه الصنان؟ حشومه الانسان. وفي الدين ديالنا وفي القران مذكورة الطهارة، وحنا كنتوضاو 5 المرات في النهار، ومذكوره في الاحاديث المسك والطهاره. راه كاين المسك في عند الجوامع، في الجزاره هنا في اوروبا راه تيتباع في الجزار عند البازارات، وانت غادي في ريحتك خانزه. حشومه. راه ال message الناس اللي كيمشيو للجوامع، دوشوا شي شويه، دوشوا دوشوا الله يرحم والديكم، وبدلوا حوايجكم عاد سيروا. حشومه تمشي تقابل مع الناس وتصلي، راه داك الجامع ماشي خربه، ماشي مزبله، ماشي طواليط، ماشي. حاشاكم راه كي غيكون داك الجامع، راه واخا مساكن دوك صحاب الجامع ينظفوا تيعيو، راه ريحه بنادم هكا. حشومه الواحد يمشي، وحق الله العظيم انا بعدا روعني قسما بالله الا روعني في الطريق وروعني. جاية كنجري باش ندوز الفطور، لحقاش داك تينو دار معايا مع كيسدو في 9 ودار معايا مع 7، ومشيت كنجري حيت غادي نفطر. بالمناسبة غنفطر غادي نسخف، كنفطر كنسخف. بالمناسبة على هاد القضية ديال الفطور، شكون اللي بحالي ملي كيجي كيفطر لا قبل الفطور، هادشي كيوقع لي قبل الفطور الصباح، كيكون عنده واحد ال énergie زوين، يلاه نايضه من النعاس، داكشي بخير، الطاقة باقي مشحونه، ال batterie باقي مشحون. غير كيوصل يا اختي العصر بحال كيطيح ال tension، ال batterie كيقل شويه، كيبدا يضرني عيني. واش نتوما ولا لا؟ وكنعس بكري الصراحه، وما كنكثرش كما قلت لكم في ديك المرة في الفيديو، ما كنكثرش في التليفونات الصراحة بزاف، ولكن كيضروني عيني. واش نتوما ولا واش كيهبط tension ولا حيت ضربنا النص دابا في رمضان ولا ما نعرف. المهم تتخليوها لي في التعاليق. دابا جاي اختي غادي نوجد معكم اليوم، غادي نوجد اختي اليوم بقات لي واحد الخبيزه ديال المقله معمره بشوية الكفتة والدنجال، وغادي ندير شوية ديال المحمصه اللي كنت شاركت معكم ديك النهار في التقضيه، وغنزيد معاها نزيد معاها شوية ديال زريعه الكتان وشوية ديال الحبة السوداء. ما عنديش الجنجلان لان انا بحال هاد les pâtes هادو مثلا محمصه ولا د الروز ولا داك، كنزيد معاهم الا سباغيتي، لا كنزيد معاهم شوية ديال زريعه الكتان والزنجلان باش كيعطيو شويه، كيعطيو المنافع شويه. غادي نزيد اختي نزيد معايا نطيبو. حشومه والله تحشومه، روعني ديك خاينه قسما بالله لا روعني. المهم انا راه كنت ديك الساعة دايرة هنايا الماء كيغلي، وغادي نزيد شوية ديال حب رشاد، خديته من عند الجزار. اختي ما كنلقى منين نجيبو، ولا مشى على مشيت للمغرب، راني خاصني بزاف ديال الحوايج. المهم كنقلب داكشي اللي كاين هنا عند الجزاره وصافي، وبعض المرات كنجيب العشوب ميركادونا، حتى العشوب ميركادونا صراحة زوينين. وغادي نزيد شوية ديال زريعه الكتان. اختي كيف ما تعالجي برا تعالجي حتى لداخل، يعني العشوب خاصك تاكلهم باش كيعطيو مفعول حتى لداخل. وهنا غنزيد شوية الحبة السوداء باش ما كنديرش ديك المحمصه ولا الشعرية ولا الروز مثلا بعض المرات هكا بالحليب، ما كنبغيش نديرهم هكاك غير بوحديتهم، كندخل فيهم شوية ديال العشوب. صافي درت غير شوية المحمصه اللي غادي نقدر ناكل انا بوحدي وصافي، وغادي نخليها كطيب. حيت هاد المحمصه هادي تفكرتها في الايامات فاش كنا في المغرب وكنا باقيين صغار، كانت امي كديرها لينا بعض المرات في العشاء، كتحراف ليها حتى هي كيفاش دير العشاء بحال بزاف الامهات. ايوا كيقول لك سيري جيبي واحد شوية ديال واحد مثلا 2 دراهم ديال المحمصه ولا واحد 2 دراهم ديال الشعرية، اما كنديروهم بمطيشه والكبيدات ديال الدجاج والقناصي ولا كنديروهم بالحليب. ايوا انا نتفكرها، مشيت نسخر ديك النهار شاركت معكم التقديه وانا نجيبها. صافي خليتها هنا كطيب مزيان، زدت معاها واحد شوية د المليحه، وغادي نزيد هنايا شوية ديال الحليب ديال بوليفا، الصراحة زوين وليت كنجيبو مؤخرا ملي سكنت بوحديتي، وليت كنجيبو ديال بوليفا اللي فيه ال vitamine A وال vitamine D، زوين واعر صراحه. هو شوية غالي ولكن قبل ما كنتش كندي صراحه، دابا وليت بوحديتي كندي وحده ولا جوج. اليوم غريب عجيب. المهم داكشي اللي عندي ديال الفروته غادي تخسر ليا، غادي نطحنها اليوم اختي في داك مولينكس، ندير واحد الكوكتيل اليوم. المهم غادي نضحكوا على كوكتيل ديال اليوم نجيبو بشكل. المهم هذا العصير ديال الليمه، كاين حتى الليمون الحامض ولكن بغيت نحيد هذا باش نحيدو عليا. غادي ندير اختي ها المضحك في الفكرة، غادي ندير الباربه بوراقها بقشورها بجديرها بكلشي كما كيقول الدكتور فايد، كولوا الاوراق وكولوا كلشي، حيت حتى الاوراق اختي غيكون فيهم الفائدة ضروري. علاش هما الحيوانات كياكلوا كلشي وصح منا يا اختي، وحنايا كنبقاو كنقيو اللي فيه الفايدة، القشور كيكون فيه الفائدة كنرميوهم، الوراق كيكونوا فيهم الفائدة كنرميوهم. غادي نطحن البربه كاملة بقشورها بكلشي ديالها. واحد خيزويه بما انني غير بوحديتي، واحد خيزويه، واحد ثلاثة ديال الفريصات بقاو ليا هنايا، واحد الكيويه، وغادي نحليهم. وين غيطيح هادشي؟ غادي نحليهم اختي بشوية ديال الزبيب، عندي العسل ولكن ما غاديش نديرو، غادي ندير الزبيب الكحل. شتي الزبيب الكحل راه زوين وصحي. المهم دوزي حتى نصاوبو هاد الكوكتيل العجيب الغريب، وغادي نزيد ليهم واحد شوية ديال الماء باش ما المولينكس ما تحرقش ليا. والمهم اختي دوزي معايا نشوفوا هاد الكوكتيل العجيب الغريب. دوزي معايا اختي اليوم غادي تضحكي على هاد الكوكتيل اللي غندير اليوم. المهم شي ثلاثة د الفريسات بقاو عندي تمايا. غادي يخسروا ليا. خديتهم في السيمانة الفايته، راكم عارفين الفريسه دغيا كتخسر. غادي نديرها اختي بالوراقه وكلشي، بالحق راه مغسول كلشي. ها لا تضحكي اختي تقولي معفونه. وغادي ندير واحد الكيويه حتى هي بقات ليا غادي تخسر ليا. المهم كاع ديك الفروته اللي عندي في النيبيره غادي نطحنها اليوم كاملة وغنديرها كوكتيل باش اختي نحيدها من الثلاجة باش ما نبقاش تما كتخسر، لان سبحان الله الخضرة والفواكه ديال هنايا ديال اوروبا كيخسروا دغيا، ما عرفتش كيقويو لهم البرودويات باش يكبروا دغيا ولا ما نعرف. ايوا المهم وغادي نزيد واحد خيزويه غادي نقطعها شرائح صغيرة. صراحة هاد المولينيكسات هادو والله العظيم اللي صنعهم راه نفع بهم البشرية قسما بالله. صراحة نفعوا بهم الناس اللي الناس هكذا كيعجبهم يديروا العصير صحي. ومن الاحسن الواحد مع هاد رمضان يشرب عصير صحي احسن من دوك العصير ديال الكراطن الصراحة. ايوا اختي هنا غادي حيدت لها المهم واحد جوج وريقات كانوا يابسين، ونقطعها يا اختي هكذاك بالجلود ديالها بالقشور ديالها بعوادها بكلشي. والله القسم الا درت داك العصير وشربته والله يا اختي ما بانوا دوك الوراق، ما بانوا دوك العواد، ملي تطحن كلشي وما بقى كيبان حتى حاجة. والله ما فيهاش المذاق ديال داك الورقة زعما ولا شي حاجة. اختي نستافدوا من كلشي، علاش الواحد اختي هو اللي يستافد من الحاجة اللي كياخذها. اختي انا صراحة كنتفرج الدكتور الفايد، واخا بزاف الناس كينتقدوه، ولكن انا كنتفرج فيه صراحة متفقه معاه بزاف د الحوايج، ما متفقاش معاه بزاف د الحوايج. ولكن مثلا بما انه هو دكتور ودكتور ديال الاعشاب الصراحة كناخذ منه شي فائدات بحال هكا. كيقول لك كلوا الاوراق ديال مثلا هكذا بحال السبانخ، كاع الحاجة الورقية كلوها. ايوا قلت والله اليوم حتى غادي نطحن هادشي كامل في دقه واحدة. ايوا ما زدتش هنا، زدت شوية ديال الزبيب باش ما نديرش السكر، وزدت داك الباقي كامل ديال عصير الليمه راه كيتباع في ميركادونا وكيتباع في الليدل وفي ديا. وزدت واحد الكويس ديال الماء باش ما تحرقليش اختي الماكينة. وزعما هاد مولينيكس اقسم لكم بالله الا مسكينه صبرات واحد الصباره، حيت الزبيب قاصح شوية باش تطحنيه، والبربه وخيزو شوية قاصحين، وطحناتهم الصراحة. وخا حيت ما نعرف حيت هي باقا جديدة والموس باقي ماضي ولا ما نعرف، ما بغيتش ندير ديك ال hachoir حيت كتنفعني بزاف د الحوايج. قلت ارا بعدا كنقضي بهاد المولينيكس راه تحرقات لي ولا شي حاجة. ال hachoir هي كنستعملها الصراحة، ماشي ما كنستعملش، كنستعملها. ايوا قلت راه نطحن هاد العصير هذا في دقه. ايوا عرفتي الصراحة والله يا اختي، ودرتها في ديك الكويسة واحد الكوبه، هذيك الكوبات كنت جبتهم معايا من كانطابريا من سانتاندير الصراحة زوينين، وخديتهم اختي غير من segunda mano اورو الواحد والله العظيم الا واعرين. ايوا طحت عرفتي فاش مشيت نفطر طحت عليه هو الاول. ها انت اختي طحنتو ما بان حتى شي حاجة في هذا، كلشي تطحن مابقاش كيبان. اختي استفدوا من كلشي. ايوا زدت هنايا المهم في هذيك المحمصه ديالي راها طابت، زدت ليها الحليب راه كيف ما شفتوا، وغادي نزيد عليها شوية ديال الزويته البلدية. ما بغيتش ندير ليها الزبدة وما بغيتش ندير الفرماج، درت ليها الزيت البلدية من الاحسن باش كتجي الصراحة زوينة حتى بالزيت البلدية. والواحد اختي ياكل صحي وياكل مزيان، واخا راه كنعياو يا اختي ما ناكلو صحيين، كنعياو يا اختي ما نبقاو نختاروا وهذه زينة هذه ما زينة، ونسمعوا الدكاترة والو يا اختي. الصحة غير ما عطاك، غير اللي ما عطاك الله. الصحة ولات في تراجع من نهار اختي درنا ديك vacuna ديال كوفيد. اكبر قالب يا ناري، اكبر قالب تقولبنا فيه هو ديك ال vacuna. انا درت جوج، راجلي دار ثلاثة، انا درت جوج. علاش؟ حيت كنت باغا نمشي للمغرب وكان مات الوالد ديالي الله يرحمه ويوسع عليه، وكان خاصني نمشي للمغرب ودرت جوج لان الحدود كانت مسدودة. ايوا المهم ما علينا، الله يرحمه ويوسع عليه ويرحم جميع الموتى يا رب العالمين. صافي المهم هنايا زدت هنايا واحد شوية ديال الزويتينات غادي نديهم حتى هما غادي ناكلهم. هادو الصراحة انا ما درتهمش، انا عطاتهم ليا لوستيجا، جابهم لي راجلي، كتصاوبهم هي في الدار حيت عندها الشجر ديال الزيتون، ساكنة هي في واحد البادية الفوق شوية، في واحد العربية فوق مني هنايا في الجبل، عندهم الزيتون ديالهم عندهم كلشي، هي كتحيدو وكتفرشخو غير في الدار كتزيد. المهم انا كنلقى فيه تما العواد ديال الزعتر والثومه والحامض والورقة سيدنا موسى، هادشي اللي كنلقى في ديك القريعه، والخل وريحه الخل. وكنحطوهم هكذا بعض المرات كنبقاو نفطروا بهم بحال هكذا، كندوز بهم راجلي كياكلهم الصراحة كيعجبوه. صافي انا عمرت البريد ديالاتي بحال ديما بحال ديال العشوب، وغادي نحط اختي الزويتنات ديالي. المهم شوفوا الكولي اللي قسم الله. وهنايا هذا عرفتي هذا الكويس هذا كنحط واحد الكاس ديال اتاي كنشرب فيه اتاي، وهذا سبحان الله العظيم. كنحطو غير المهم خاصني نشوف فيه، ما نعرفش على حيت واش فيه ديك النجيمه مغربية باش كيفكرني بالمغرب، ولا حيت كيعجبني بداك اللون وديك النجيمه. المهم شحال من مرة اختي ما شربتش فيه. العصير داك الكوكتيل اللي درت معكم دابا، الزويتنات اللي حطيت معكم، واختي التميرات. ايوا هنايا دوك الخبيزات معمرين بالكفته والدنجال، بقاو لي واحد جويجات، والرغيفات اختي. وهنايا هاد المحمصه بالعشوب. يلا يعاون العونات اختي، والله يتقبل صيامنا وصيامك ان شاء الله يا رب العالمين.